عن خادم. بس قبلها ما يدور من حدث الآن ساخن مع الجار السوء الكويت. إلى الساسة الكويت الشعب خارج قوس، إلى الساسة الكويت الشعب داخل قوس شدع. إلى الساسة الكويت الشعب داخل قوس، فك اذنك إلي احكي لك واسمع. وحق جرحهم قصر، لا ما يروح الراح، انطلع من العنس خلي ياكل ويشبع. العده له فرس لا ما يضيع بعير، اللي اخذته بالليل منه من الصبح يرجع. من رسمه وحدودك انا ما موجود، باطل كل رسم مرفوض ما نقنع، وترشيه باذن حطها على بالك هاي ايش تزرع ينحصر، بس احذر ايش تزرع. ترشيه باذن حطها على بالك هاي ايش تزرع ينحصد، بس احذر ايش تزرع. واحسبهن الك واجمعهن انت وياي، من فوق النفط والجابر الملعون دفع طاغي العراق وذبح وروع، من دعم الحروب الخذت دم سنين واموال الحرب من جيبكم تدفع، وسيل الدم اخذني وخنجر التعويض تحطه بنص رقبته وتذبح وتقطع وتتآمر علي وتحرض الاتراك تنشف ماي دجله وتقطع المنبع. ما نسكت بعد، ما نصبر على الصار، ينداس ببطننا ونسكت ونبلع، وعلم ننهد عشاير ما تقض محدود. الفصل سابع نفرضه وناخذه مربع، وعلم ننهد عشاير ما تقض محدود. الفصل سابع نفرضه وناخذه مربع. يا مجلس امن يلزمني يا بطيخ، وطن غربه وجنوبه يدرعم ويفزع. الامس طبكم طلع خافوا على حكمه يزول، شعب انا من طبك لا تظن نطلع، نقطع نقطع ما نعذر الرجلين، خافوا يمر علينا الموت ما نفزع. وبعدني بهمتي والخوذه بالكنتور، وملك الموت اجيبه وياي يتطوع. بعدني بهمتي والخوذه بالكنتور، وملك الموت اجيبه وياي يتطوع. تصب خوفك مطر، زخ خوفك مطر فوق الرمال، وشوف عقل آب الذليله من الرمل تطلع. شردوا وظلت عقلهم هوسه وحده. لا هي حتى بس اريد وقفتكم وياي مثل قاسم. اي وانا صوتي يتعب وياي. الحشد درع الأمانة وداعش بسيف انكتل. الحشد درع الأمانة وداعش بسيف انكتل، لا خليج يظل عليها والعقل تصبح خزل. أنا قاتل بالنيابة وحدي ومحارب دول، ولو عد انصاف تحب ايدي، لو عد انصاف.